السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غالبا ما نحتاج لعرض تقارير أو محاضرات أو مشاريع أمام جمهور معين، كتقارير للعملاء أو مدراء الأقسام أو مشاريع تخرج للجان الجامعات وغيرها من التقارير المختلفة. وغالبا ما يستخدم برامج العرض الشهيرة مثل الباوربوينت من مايكروسوفت أو الكينوت من أبل لإلقاء هذه العروض أو ما يسمى بالبرزنتيشن. ولا يخلو أي برزنتيشن من الرسوم البيانية التي تعطي وصف الحالة في صورة، وكما هو متعارف أن الصورة ب1000 كلمة. واليوم سأشرح عن خاصية جميلة عند التعامل مع الرسوم البيانية في الباوربوينت وربطها بالإكسل شيت بطريقة ديناميكية حتى يتسنى للمستخدم تغيير البيانات من الإكسل شيت فقط، وسيتم التحديث في الباوربوينت مباشرة. حياكم الله على قناتي في اليوتيوب، محدثكم محمد صلاح. سنستخدم نفس البيانات العشوائية التي استخدمت في الفيديو السابق للبيفت تيبل، وهي بيانات عشوائية لمبيعات في شركة ما تحتوي البيانات على المبيعات للمنتجات A, B, C, D ولها أكثر من فرع. سنستخدم الإكسل شيت لإنشاء الرسوم البيانية، والتي سنقوم بإضافتها للباوربوينت لتستخدم في تقديم البرزنتيشن، والتي سوف تكون مربوطة بشكل ديناميكي حتى نستطيع تحديثها في أي وقت نشاء. أحب أن أنوه إلى أن هذا الفيديو يحتوي على بيانات عشوائية ولا تمت للحقيقة بصلة. سأبدأ الآن بفتح الإكسل شيت التي تحتوي على الرو داتا، وكما نرى فإنها تحتوي على 12,000 سطر. سأقوم بتحويل عمود التاريخ إلى الفورمات المناسب باستخدام كنترول 1. كما تعودنا سأحول البيانات إلى تيبل باستخدام كنترول T، وسأقوم بإنشاء عمود جديد وأسميه Sales يحسب كمية المبيعات، وذلك بضرب الكوانتيتي في البرايس. سأكرر العملية بإنشاء عمود جديد وأسميه Profit، وذلك بضرب السيلز في المارجن على 100. سنقوم الآن بإنشاء أول بيفت تيبل ونسميه Sales. الآن سنقوم بتحديد القيم التي سوف تظهر في البيفت تيبل، وسنختار Sales مكان الفاليوز، والكونتري في خانة الكولومز، والبرودكت في خانة الروز. سأقوم بإظهار فاصلة الآلاف حتى يسهل النظر إلى الأرقام. الآن سنذهب إلى البيفت تيبل أنالايزر ونختار Insert Timeline ونحول القيم إلى الكوارترز. أيضا في البيفت تيبل أنالايزر سنختار من Insert Slicer وسنحدد القيم Product, Country والجندر. الآن سنعود إلى البيفت تيبل أنالايز ونختار Pivot Chart. الآن سأقوم بفتح برنامج الباوربوينت وإنشاء فايل جديد. سوف أقوم بإنشاء سلايد جديد يحتوي على عنوان وأسميه Q1 Sales، وسيكون الخانة الأخرى للرسم البياني. الآن سأفتح الباوربوينت والإكسل بجانب بعض، ومن الإكسل شيت سوف أنسخ الرسم البياني. في الباوربوينت سوف أقوم بعمل لصق وأعطي صلاحية للباوربوينت بالتواصل مع الإكسل شيت. بهذه الطريقة فإن الرسم البياني الآن ليس صورة، ولكن عبارة عن جزء من إكسل شيت داخل الباوربوينت. الآن نملك كامل التحكم بالرسم البياني داخل الباوربوينت، ولكن عبر تعديله في الإكسل شيت وباستخدام السلايسرز. كما تعلمنا في الفيديو السابق فإننا نستطيع تغيير أي قيمة، وهذه القيمة سوف تحدث تلقائيا داخل الباوربوينت. الآن سأقوم بإنشاء سلايد جديد سوف يحتوي على الرسم بياني يحدد نسبة المبيعات بين الذكور والإناث. لإنشاء الرسم البياني الآخر سنعود للإكسل شيت ونذهب إلى الداتا، ثم ننشئ بيفت تيبل جديد.
سنسميه ratio، وسوف نختار السيلز ونحول العملية إلى count، وسنختار الجندر ونضعه في خانة الروز. بهذه الطريقة كونا جدول يحتوي على عدد مرات البيع التي حصلت من قبل الذكور والإناث. سوف نذهب إلى البيفت تيبل أنالايز ونختار insert slicer، وسنختار البرودكتس والكونتري. كذلك سنقوم بإضافة التايم لاين ونحوله إلى الكوارترز. أخيرا سنقوم بإنشاء البيفت شارت من هذا التيبل. سأقوم بتحويل هذا الرسم البياني إلى الباي، وأغير الديزاين حتى يظهر النسبة بين الذكور والإناث. الآن سنقوم بنسخ الرسم البياني من الإكسل ولصقه في الباوربوينت كما فعلنا في المرة الماضية. الآن نستطيع تغيير الرسم البياني كما نشاء باختيار أي فترة زمنية نريد، وأيضا تغيير البرودكت أو الكونتري، وسوف يتم تغيير الرسم البياني تلقائيا في الباوربوينت. بهذه الطريقة فإن المستخدم الآن يملك كامل التحكم بما سيعرض في الباوربوينت، ويقدم البرزنتيشن بالطريقة التي يريد. فإذا أراد المستخدم أن يظهر نسبة المبيعات في النصف الأول Q1 للمنتج A في دولة البرازيل، فما عليه إلا أن يختار السلايسرز المناسبة، وسوف يتم تحديثها في الباوربوينت بكل سهولة. تعلمنا في هذا الفيديو كيفية إنشاء الرسوم البيانية من البيفت تيبل، ثم ربطها بالباوربوينت والتحكم بالرسوم البيانية باستخدام السلايسرز. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.